حميد واش خاص ça va؟ على بالي لقيناك صمتنا بزاف، normal. شوف اليوم الحلقة الاخرانية. يا اخواني شوف الباصة. خلينا نباص، خلينا. نسيتوني كمان انا جيت. على حميد على. والله يا اخو كثرتوا على بالكم، والله صح عليكم. اليوم الحلقة الاخرانية ما نزيدش كاع نصمتوا عليك، خلاص. 100% حومة، 100% حومة، 100% حومة. الله صح شيء. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهون، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. الاول اللي نبداو به، نبداو بمول الدار كما يقولوا. حميد، الحلقة اللي عجبتك بزاف ولا l'action، يعني la séquence اللي عجباتك؟ فوق l'arrêt de bus. تاع الوالي. والله ما نكذب ولا غير نحرق روحي. واش خصك واش خصك وشنو؟ لي دار، عطوني داري. انا نعطيك داري يا خويا، اهبط برك اهبط. شحال مصوبه شحال؟ افطر ورايا. ما تساعدنيش افسد. سامر عيط الوالد براسك. تحرق روحك خو، تحرق روحي. اسمع دير مليحة باش ما تحرقش نبدا نداوي فيك. اجبد روحك اجبد روحك. والي الوالي، خلاص اوجه الوالي. جيب الوالي، حقروني، اعطوني دار. اعطيني دار ما تعطينيش. الوالي روح افطر. هيا هيا عاونوني نطلعوا الوالي. هيا هاوليك الوالي اللي تولنا معنا في l'épisode تاع السكنة. هشام واش تقول لهم؟ هاي طالع هاي طالع هاي طالع. زنقة زنقة crazy بوصة بوصة حومة. اه حبسوا حبسوا. حبسوا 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 عليكم نحبسوا. انا جبت لي الحلقة تاع الارمي كيش بدا بها يا ان شاء الله يا ربي يطلع الحلقة تاع الارمي ان شاء الله. نحل البيت. مانيش خايف مانيش خايف. توا دادي. اخويا هذا نهبط، هذا نهبط يا اخو، الشعار تلحقوا. ولي دوز لينا الكازينا او الوطن او recherché او recherché او recherché او recherché. هيا راه قول له. دها له هذه. دها له. لقد جفاني في يا خوتي barrage barrage يا بلا كوارد. ماشي بلا كوارد، راك تعرف انا l'armée نخاف يضرب يلقاني recherché. اسمع هاك سوق نتلاقاو مول ال barrage. نستناك لها. اسمعني لهاك يا juste مول ال barrage. شوف هاي وتشوفها وسط. انا الحلقة اللي عجبتني بزاف الحلقة تاع الباك اللي ربي معاهم مساكن عاودوا لهم الباك ودوكا قالوا لهم حرقوا لكم les sujets. ان شاء الله ما حرقوا لكمش les sujets، وان شاء الله كامل تجيبوا الباك. والجزائريين حنا les Algériens كما قال رضا الطلياني، les Algériens راسه نحاولهم connexion داروا ال VPN. ما والو جاي دركا يقول لنا 6:30 راح الحال. يا خويا صح مع الاول الباك ما كنتش كاع دايرو في بالي، بصح دوكا عباك شنو راهي تلفت لي، est-ce que ندير médecine ولا ندير pharmacie ولا المهم نوصل في الوقت. انا هذا ما كان وصلني في الوقت خويا العزيز. اجري اجري. الحال ماشي كاع وقتهم هادو. وشنو؟ خلاص الوقت. كيف خلاص الوقت؟ حياتي كاع وانا نجبد دوكا هذيك خلاص الوقت. خلاص الوقت. كيف صايك سكلو كمان خلاص الوقت عوضك الله. يما ولا بلوني. Ne t'inquiète pas, on va le sauter. Je suis inquiète moi. Attention, je suis inquiète. صوتي واش بصوتي؟ شوف هي دات سكار، حنا تاني نديرو سكار، نعاودو نسيو كيفاش نخرجوا les sujets واحد اخرين. انت تكونيكتي بلا VPN يا اخي، غدوه كاين الباك. واش دخلني في الباك انايا؟ انا جيت نكونيكتي انايا، سبحان الله. الوزير نحات connexion خافت يخرجوا les sujets. فاهمني؟ alors نحاتها. سبحان الله الناس اللي هيك normal طلعت القمر خلاوهم يكونيكتيو، جوزوا الباك جوزوا كلش كاع. ايه ماشي la faute تاعي باك 2016، انا الباك هذاك جبتو avec mention. هاي mention. شوف الله يبارك، هذه normalement تحطها في داركم 17 ويكذب على ولادك قال انا قاري و fort، ما تسخرش بينا كاع. فاقوا لكم 2016 تريشيتو خلاص. انا ما تريشيش، لا غالب عامي طاح في الباك 2016 واش ندير؟ Malheureusement يا حبيبي يا خويا، انا نقول لك انت ما عندكش niveau، انا نقبل BEM، نقبل cinquième، انت ما نقبلكش. اسمع، BEM خير مني انا. Bien sûr، niveau عليك niveau. هما يخرجوا les sujets وحنا نحصلوا. عمي احمد، عمي احمد، وحنا يا رانا في حالة. عمي احمد، عمي احمد، وحنا تاع بكري تاع ليتيرا، نسلموه كاع العائلة تاعو. عمي احمد ما كانش انسان ما كانش يحبه، عمي احمد كان محبوب تاع الجزائر كاع. نهار تخلطت البلاد هذا هو اللي قدر شوية يكالمي الحاله، le seul اللي يواجه الناس وقدر يهضر معاهم، وهذا بكري هو اللي كان يخبي les sujets تاع الباك. بكري. Personnellement انا عجبتني l'épisode تاع les ultras، الناس زعفوا عليها بزاف. معليش خويا، يا حلا يا حلا، الله الله يا سيدي. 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 الله عليك، وش بيك وش بيك؟ فايتين والله كبير، فايتين والله كبير. تسلم تكرام عيوني. حياك الله، حياك، شكرا شكرا شكرا، حياك الله، تسلم ايديك. امسكها يا ولدي، ضيف له وحده ضيف. ما انا l'épisode تاع les personnes handicapées هذاك عجبتني بزاف وتنقصت، خطراش كاين بزاف الناس كات عباك شغل والفونا غير نضحكوا ونتمهبلوا ونديروا بزاف فايس تاع الهبال. هذه خطره ماشي زنقه كريزي، هذه خطره درنا حاجة باش نوري لهم on est des êtres humains، ما كاش واحد ما يتحسش بهادوما المساكن، ربي يكون معاهم. انا ما نكذبش عليكم، l'action الواعره كاع تاع سامر كي كان طالع في الدروج. هذه حاجة في قلبي يعني مشاهيها بزاف بزاف. خسارة عليك والله خسارة عليك. اهدر، راني هنا، كش ما خصك؟ والله ما هضره هذه كاع لك تهضر فيها. على بالي بلي انت تشهى بزاف الدجاج، الدجاج نجيب لك دجاجه كبيرة الله الله تاكلها كاع وحدك، تساعدك. الكبده، الحوت، تحب الحوت؟ شهيت الحوت؟ وشنو خو؟ يا دادي ماشي ماكله، باش واش تشهيت؟ شكون اللي غادوك؟ كاع. غادك سمير؟ صح، فاش غادك؟ كنت مع دادي طلع يجري. على مش كي طلع يجري؟ يعطيكم الصحة ولعقوبة ان شاء الله العام الجاي نديروا حاجة واحدة أخرى. وهذه هي l'équipe زنقة كريزي، يعطيكم كاع الصحة. واش تعذبنا، واش جوزنا، واش قاسينا، والحمد لله فيها الضحك، فيها جوزنا ايامات حلوين والحمد لله. ان شاء الله خيرنا، ان شاء الله تعبنا هذا ماشي في باطل، هذا ما ان شاء الله. اللي تونيتو اليوم بكري. انا كنت نحبكم ودائما نسرق التليفونات ونروح نشوفكم. جماعة زنقة كريزي يا خويا، راكم مشرفين رويسو، الله يبارك وربي يكمل لكم وسعادتكم خاوتي. السلام عليكم. طلع طلع طلع. قلت لي كامل. يعطيكم الصحة، صمكم صحة، ما عجبتني بزاف. صحة صحة عيدكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. زنقة كريزي نشاركوكم. نشاركوكم. صحة فطوركم وصحة عيدكم. تابعتم 100%.